مرحبا. اليوم بدي احكي لكم عن ألبوم ميتاليكا Kill 'Em All، اقتلهم جميعا. طلع هذا الألبوم في سنة 83 ويعتبر لكثير ناس انه هو اول ألبوم ثراش ميتال في تاريخ موسيقى الميتال، وانا واحد منهم اللي بعتبره اول ألبوم ثراش. اول ما طلع وانا قاعد بقرا مقالات وبشوف فيديوهات، الامريكان كثير بهروا في الموضوع، يعني كثير دراما صار انه صاروا يحكوا انه هذا اسرع ألبوم طلع، اعنف ألبوم طلع، غريب كثير، عمرنا ما سمعنا اشي زي هيك. مش عارف من وين جايبين هذا الحكي، يعني على اساس انه الميتال قبل هيك كان يعزف توينكل توينكل ليتل ستار وغير هيك. يعني كان في ألبوم مثلا زي فينوم ويلكم تو هيل طالع وألبوم شرير وغير، يعني كان في وقتها. واكسايتر قبله باشهر طالع هيفي ميتال مانيا كان برضه طالع وسريع. فمش عارف ليش كانوا بس مش شايفين الا هذا الألبوم انه اسرع ألبوم. على كل هذا الألبوم ثراش ميتال. بس بالحلو في الموضوع انه جيمس هاتفيلد في هذاك الوقت كان يحكي عن حالهم انه ميتاليكا صوتها باور ميتال او سبيد ميتال مش ثراش. وكلمة ثراش ميتال طلعت في ال84 من صحفي اسمه مالكوم دوم في مجلة اسمها كرانك. كان يوصف أغنية أنثراكس مثل ثراشنج ماد على أساس إنها ثراش ميتال، فهيك طلع مصطلح ثراش ميتال. قبل ما كان في شيء اسمه ثراش ميتال، هذا من اللي قرأته، ما بعرف إذا في غلط صحيحني. هذا الألبوم تسجل في شهر 5 وطلع في شهر 7. وسلاير في هذيك السنة بعد 5 شهور بشهر 12 طلعت أول ألبوم لهم شو نو ميرسي. فلو سلاير شوي بكرت كان الألبوم تبعهم اعتبروه إنه أول ثراش ميتال ألبوم. بس على كل في هذيك السنة طلع ألبومين ثراش ميتال وهو كان شيء كثير منيح للثراشرز. ما راح احكي عن قصه ديف موستين كيف انطرد من الباند عشان كل الناس بتعرف هذه القصص، بس باختصار ديف موستين كان طرد من الباند بشهر 4 والالبوم زي ما حكيت اتسجل بشهر 5، فكان مع كيرك هاميت بس شهر انه يتعلم الاغاني كلها ويعزف السولوز تبعون ديف موستين. والناس اللي بتحكي انه ديف موستين هو سوى كل الالبوم، هذا الكلام شوي خاطئ، لانه ديف موستين بس عمل 4 اغاني، 2 منهم هو اللي عملهم كامل و2 منهم ساعد فيهم. ال2 اللي عملهم اللي هي ذا ميكانكس والثاني جامب ان ذا فاير، وال2 كانوا الليركس تبعهم عن السكس والقصص هذه والدراجز. وبعد ما انطرد جيمس هاتفيلد غير الليركس. والاغنيتين اللي ساعد فيهم اللي هي فانتوم لورد وميتال ماليشيا. فديف موستين ما عمل كل الالبوم، هو ساعد في الالبوم. وانا بالنسبه لي منيح انه ديف موستين طلع من الباند، عشان لولا ما طلع من الباند كان ما صارت ميجاديث، وتخيل الحياه بالنسبه لنا ميتالجيه من غير ميجاديث. فمنيح انه طلع. كانت الفرقه بدها تسمي الالبوم اصلا ميتال اب يور اس، بس الشركه في هذاك الوقت اظن اسمها ميجا فورس ما قبلت الاسم. فلما سمع كليف بيرتون الفكره انهم ما بدهمش يسموا ميتال اب يور اس، فحكى بالضبط جاست فاكينج كيل 'em اول، فتسمى الالبوم بعد ما حكى كليف بيرتون هذه الجمله فتسمى كيل 'em اول. وبرضه للمهتمين هذا الالبوم اخذ 33 يوم بس مش بسنتها، بسنه 99 بعد ما باع اكثر من 3 ملايين نسخه. الالبوم ما في صور عشان كثير قديم القصص هذه، مش زي الالبوم الجديده. اغنيه هيد ذا لايت اول مره طلعت في كومبيليشن اسمه ميتال ماساكر، وهي اصلا الاغنيه لباند كانت اسمها ليذر تشارم ايام ما كان جيمس هاتفيلد يعزف معهم، بس بعد ما تركهم انتقل على الفرقه فجابها معها. الأغنية اللي وراها ذا فور هورسمان اللي أصلاً كان اسمها ذا ميكانكس، والأغنية أظن إنها بتحكي عن يا إنهم هم ذا فور هورسمان أعضاء الفرقة، أو بتحكي زي قصة في الإنجيل إنه في 4 أشخاص بيطلعوا بيسافروا الأرض عشان يحذروا الناس من يوم القيامة. أغنية موتور بريث برضو من الأغاني كتير حلوة، وأظن إنها من أقصر أغاني لميتاليكا. جامب ان ذا فاير واحدة من الأغاني اللي كتبها ديف موستين، بس برضه زي ما حكيت إنه الليركس كانت بتحكي عن السكس والدراجز، ولما طلع جيمس هاتفيلد غيرها. وكانت هي الأغنية أصلاً مع فرقة لفرقة اسمها بانيك أيام ما كان ديف موستين يعزف معها، بس برضه هذه الأغنية طلعت سينجل. وكفر السينجل هذه أصلاً لرواية اسمها The Devil's D-Day، فهم ماخذين نفس الصورة وحاطينها للسينجل. ويبلاش تبعت ميتاليكا، مش تبعت سيلينا جوميز، هلا تروح تخربط وتسمع تبعت سيلينا جوميز ويبلاش، هذه ميتاليكا ويبلاش. ديروا بالكم هذه الأغنية أكثر أغنية ثراش أنا بالنسبة لي حلوة، أو أكثر إشي ثراشي في الألبوم. وفي سنة 2004 في ألبوم طلع اسمه ميتاليك أتاك تريبيوت، وكان الباندات يعزف كفرات لميتاليكا، فموتور هيد عزفت هذه الأغنية كفر. بال 2005
موتور هيد اخذت جرامي اوورد لاحسن برفورمانس للاغنيه هذه. فانتوم لورد هي انتم زي ما انتم شايفين كمان، يعني اذا قربت هون مكتوب انه لارس ألريك وجيمس هاتفيلد وديف موستين، يعني حاكين ديف موستين مساعد في الاغنيه. هذه الاغنيه انا برضو بحبها، بس برضو بتذكرني في اغنيه لديستركشن اسمها سيتانز فينجنس، خاصه في اخر دقائق من الالبوم من الاغنيه، بتذكرني شوي في هذه الاغنيه. نو ريمورس كل الناس بيعرفها وانا بحبها، السولو البدايه فيها لله طلع. وهون سيك اند دستروي طبعا من اكثر اغاني مشهوره في العالم، بس هذه الاغنيه جيمس هاتفيلد كتبها ايام ما كان يشتغل في مصنع اظن، كتب المين ريف تبعها في سيارته. والاغنيه اصلا جيمس هاتفيلد استوحاها من اغنيه اسمها ديد ريكونينج لفرقه دايموند هيد. وايش في كمان ميتال ميليشيا اللي برضه ساعد فيها ديف موستين. وفي اغنيه العاشره اللي هي الانسترومنتال تبعت كليف بيرتون الله يرحمه عملها. وهون فرقه صوره الفرقه شكلهم زي منور ايامهم صغار. هي السي دي، هذا السي دي اظن النسخه اللي عندي سنه 89 او 93، انا مش متاكد يعني بالضبط، بس هي مش ريماستر. فيش شيء من السي دي من جوا، هاي السي دي من ورا. اذا عجبتكم هذه الحلقه اعملوا شير سبسكرايب وشيروها مع اصحابكم، واكتبوا لي في الكومنتس اذا نسيت شيء ما حكيتوا عن الالبوم، او شو رايكم في الالبوم بشكل عام وقصه ديف موستين وميتاليكا. واحضروا الحلقات الماضيه واستنوني الاسبوع الجاي في حلقه جديده